أستاذ سعيد مرحبا بك معنا. نتحدث عن تقدم سريع على الجبهة الشرقية تحديدا، أسرع مما كان متوقعا. الآن القوات مكافحة الإرهاب تمكنت من استعادة أو من الدخول إلى حي الانتصار. كيف نفسر هذا التقدم السريع والمقاومة الضعيفة نسبيا من قبل تنظيم داعش؟ بسم الله الرحمن الرحيم. يعني حقيقة عمليات قادمون نينوى تستهدف 16 وحدة إدارية ضمن محافظة نينوى، والموصل هي وحدة إدارية من هذه الوحدات 16. اثنيا، أتحفظ على ما جاء بالتقرير من تسمية الحشد الشعبي بميليشيا. الحشد الشعبي قوات رسمية ضمن خطة وطنية، ولكنها ميليشيا، ليست مجموعة ضمن القوات العسكرية النظامية. هي ميليشيا ولكنها كما تفضلت تأتمر ربما بأمر القائد العام، ولكنها ليست ضمن القوات الرسمية العراقية. هي ليست ميليشيا. هي ليست ميليشيا أخي العزيز، ونحن في العراق من نسمي القوات. لا أستاذ سعيد، يعني تعبير ميليشيا هو المقصود. ليست ميليشيا. دعني لا أختلف وياك، لا تجعلني أختلف. لا اختلف. لا قوات نظامية. لا ليست نظامية، التعريف الدقيق. لا أختلف معك. يعني إذا تبقون بهذا الخطاب الإعلامي اللي احنا نقاتل ودمنا يسيل في سبيل تحرير ارضنا، وانتم قاعدين تسميه له هذا ميليشيا. جاي يقول لك قرار الحكومه، هذا تعبير العراقيه مسميته قوات تقني ولا اكثر ولا اقل. ابدا هذا تعبير مقصود، وهذا اللي نختلف وياكم عليه. يعني الحكومه شنو تسميها؟ المسميات اخذوها باسمائها. لا يعني الحكومه تسمي هذا جهاز مكافحه الارهاب، جيش، نقول الشرطه الاتحاديه، نقول كل هذه، الجيش العراقي، القوات المسلحه العراقيه، ولكن هذه المجموعه خارج هذه المنظومه. استاذ سعيد، هذا فقط الاختلاف الوحيد. نعم، بس اسمح لي سميها مسمياتها، لا تقول قوات. هيئه الحشد الشعبي اسمها الرسمي هيئة الحشد الشعبي. طيب، إذا كنت تتحسس من القوات فضل. هيئة الحشد الشعبي. طيب اسمها الرسمي هذا. ليش نطلع من الموضوع ونبقى احنا في جدال يعني ما إلى ثمرة؟ احنا نتكلم عن معركة، عن محاور، عن تقدم من أجل تحرير مدينة ثاني كبرى مدن العراق. المحاور المحددة تصير وفق ما مخطط لها. المحور الشرقي هو أقرب المحاور اللي يحقق تماس مع مركز المدينة. داعش قاتلت، لا تقولون هربت. داعش دفعت أكثر من 140 عجلة مفخخة، الأنفاق، المفخخات، التفخيخ اللي يصير بالأبنية، القنص، النيران غير مباشرة. ولكن القوات العراقية ذهبت بإرادة قتال واضحة، والانتصارات التي تحقق انتصارات حقيقية على الأرض.